relation, donc la relation parasitisme, est une relation est obligatoire et bénéfique seulement pour le parasite. يعني واحد اللي كيستافد le parasite كيستافد اللي autres ما كيستافدوش. Et bon, هذه هي la relation الأولانية dans les روزوتروفي. اللي غادي نشوفوا d'autres relations. أول relation هضرنا عليها هو le parasitisme اللي هي التطفل. La deuxième relation est prédation. Prédation هو الافتراس. الافتراس يعني واحد كيفترس الآخر دونك c'est une relation كما قلنا interspécifique entre deux espèces différentes اللي واحد كيفترس الآخر. وهنا عندنا deux exemples مثلا les pucerons sont des grands raveurs des champs. le raveur des champs c'est-à-dire الآفات الحلقية. واحد النوع ديال الآفات الحلقية البوسيرون بحال قلت واحد قريدات واحد الميلات صغيورين كاع. Ils se nourrissent de la sève de végétaux يعني كتعيش وكتاكل من لو سيفغ اللي هو النسيج الضام او النسيج ديال داك العصير اللي كيكون داخل ديال لي بلونت. هنا en utilisant la coccinelle à la place des insecticides. Donc هنا الانسان بعض المرات هذا البوسيرون كيقتل لنا النبات لانه هو كيصمم لنا لو سيفر دي فيجيتو. دونك بلاصه ما نبقاو نديرو الدواء ديال هاد الحشرات لي زانسيتيزيد اش كنديرو كنجيبو على بلاص ديال هاد الدواء هذا كنجيبو لا كوكسينيل. علاش؟ لان لا كوكسينيل الوجبه المفضله عندها هي هاد البوسيرون. يعني كنحطو لا كوكسينيل كتكلف لينا بلا ما نبدا ندير الدواء ونكثر فيه وتاثر التربه ليا وكذا. فهمتوا؟ comme facteur de lutte biologique contre ces parasites. Donc la parasite هادو الطفيليات دونك هذه كتطفل لنا على النبته ولا كوكسينيل كتلتهم لنا البوسيرون. دونك هنا عندنا واحد لا غولاسيون انتر لا كوكسينيل لا بوسيرون لا غولاسيون دو بريداسيون. لا بريداسيون عاوتاني بحال الليون كيدوبغ لي زيبر. هاد لي زيبر اللي هو الحمار الوحشي. فهنا كتشوفوا لي زيسبيس هنا مثلا لا كوكسينيل بوسيرون. فلا كوكسينيل ا هي اللي كتستافد بي ما كيستافدش. عاوتاني ا لو ليون كيستافد ولو زيبر ما كيستافدش. لي في ديفافورابل وهنا لي في فافورابل. علاش؟ لان البريداتور كي est en relation dans laquelle une espèce, le prédateur c'est-à-dire le muftaris, tue et dévore une autre espèce, le proie. La proie ou le farissa. Cette relation est obligatoire et bénéfique seulement pour le prédateur. يعني le prédateur هو اللي كيستافد بوحدو. d'accord. يعني الاخر كيموت كاع يعني كيفترسوا. La relation, la troisième relation هي la relation de symbiose. السامبيوز يعني التكافل التعايش. يعني هاد الجوج كيتعايشوا مع بعضياتهم. d'accord. donc بحالاش نشوفوا les racines légumineuses soja portent des croissantes appelées les nodocytes. nodocytes هما عبارة عن les nodes. كيفاش نقولها لكم النودوسيتي اللعيبات كيكونوا في الجذور ديال واحد النبته. لوبسيرفاتور ميكروسكوبي دون ليزيت مونطخ لي بكتيري ريزوبيوم. نوريها لكم دابا فواحد التصويره. لي بكتيري اسيميل ديريكتومون لازوت atmosphérique et le fournissent en légumineuse sous forme de nitrate. يعني هاد البكتيريا هذه كتاخذ لازوت من الاتموسفير من الهواء من الوسط الخارجي كتاخذو وكتدخلو في الوظيفه ديالها باش تقدر تعطينا واحد العنصر اللي هو لو نيترات اللي انديسبونسابل ا لور كرواسونس. Les bactéries bénéficient de substances organiques produites par les légumineuses. Donc هنا البكتيريا هنا كتستافد من لا سوبستانس اورغانيك اللي كتعطيها هاد البقوليات هاد الليغومينوز. نوريهم لكم دابا. فوالا. دونك هنا لي راسين دو فيبر هما لي راسين. وهنا كتشوفوا لي نوديت
عندي نوديسيتي هما الدورات اللي كاينين هنا هما هادو، وهنا سو سون دي راسين. دونك هنا ليفي دو سامبيوز سور شاك اورغانيزم ا اي بي. هنا عندنا هنا عندنا symbiose, c'est toute relation entre deux espèces, on peut qui vivent en contact direct et intime. Cette relation est obligatoire et bénéfice pour les deux espèces. يعني la relation ديال la symbiose كتعيشوا بها بجوج، c'est-à-dire حتى حد ما كيقدرش يضحي بالاخر، لانه هذا عنصر اساسي للحياه ديال ليسبيس 1 كيحتاج ليسبيس 2 وليسبيس 2 كيحتاج ليسبيس 1. هنا كيتعايشوا مع بعضياتهم، لان عندنا لي دو سون effet favorable بين لي فيفر et les ribosomes. هاد لي ريزوبيوم اللي كيعطيوها لازوت، لي فيفر اللي كتستخدم هاد لازوت في لا نوريتور ديالها. سي بون، هادي هي لا سومبيوز. لا هي التكافل. دابا ندوزو لا كومبيتيسيون. لا كومبيتيسيون هي التنافس، المنافسه، دوز اسبيس كيتنافسوا. دونك دوز اسبيس باراميسيي، لي باراميسيوم مثلا، باراميسيوم واحد دو يعني ميم اسبيس، الباراميسيوم اللي كيتنافسوا كولتيف سيبارامون et que l'ensemble de même milieu, on obtient des résultats indiquants. Donc هنا سيباريناهم ومن بعد درناهم في واحد الميم ميليو. هنا لي دو باراميسيوم sont cultivés séparément فاش كيتسيباراو بجوجهم كيديفلوبا نورمال dans un des vidéos radio كيديفلوبا، مي فاش كيكونوا بجوجهم ensemble كنلاحظوا انه الباراميسيوم 1 كينقرض غادي كينقص، والاخر باقي كيديفلوبا، وبالتالي يعني كيكون واحد العلاقه ديال كومبيتيسيون، تنافس بيناتهم. دونك كولتيفي سيبارامون بجوجهم كيستافدوا، بجوجهم كيديفلوباو. باغ كونطخ الا كانوا بجوج الوغ كيديفلوبا الكادوتوم اللي هو الكوداتوم اللي كنلقاو انه ديفلوبمون ديالو ريبريمي، يعني كينقص وكيقدر انه يموت وينقرض لينا من داك لابيوتوب. Et donc la compétition, c'est une relation qui manifeste quand deux espèces au plus se disputent des ressources essentielles à leur survie et à leur reproduction. يعني كيتنافسوا في la nourriture ديالهم، كيتنافسوا في la reproduction ديالهم، وهنا كنقول la compétition. Donc كاين des autres relations بحالاش d'autres relations مذكورينش هنا. Donc ce tableau qui fait d'autres relations اللي ديجا درناهم بحال prédation اللي هو الافتراس، relation entre le renard et le lapin، شرحنا relation trophique interspécifique كما قلت لكم deux espèces différentes au faveur au prédateur اللي هو المفترس، nuisible pour la proie اللي هو الفريسة. وكاين البارازيتيزم اللي شفنا la relation trophique interspécifique basée sur l'exploitation dans un être vivant appelé hôte اللي هو المضيف par un autre appelé parasite. يعني لي بينيفيس سولمون بور لو بارازيت هو اللي كيبينيفيس في القضيه هذه. بحالاش بحال البعوضه فاش كتمص الدم ديالك، اذا هي كتمص الدم ديالك وكتنفع منه، وهي وانت كتضرر، كتخلي لك تما لاطراس وحبه وانفيكسيون اكسيتيرا. لا سامبيوز هو التكافل والتعايش، لا relation interspécifique obligatoire et permanent bénéfice pour les deux parties، يعني les deux parties كيستافدوا من هاد لا رولاسيون هادي. ثم كاين لا كوبيراسيون. هنا بحال قلتي كيتعاونوا. كيفاش كيتعاونوا؟ هادي مازال ما شفناها، هادي يلاه نوريها لكم. كوبيراسيون la relation interspécifique non obligatoire, ماشي obligatoire et non permanent bénéfice pour les deux parties. هنا les deux parties كيستافدوا، ولكن ماشي obligatoire، ماشي بحال السامبيوز. العكس ديالها لا سامبيوز هي اوبليغاتوار بالنسبه لهم بجوج، حتى واحد ما يقدر يعيش بلا الاخر. هنا هاد الكوبيراسيون هذا كيتعاونوا، ماشي اوبليغاتوار ولكن كيستافدوا بحال لا سامبيوز bénéfice pour les deux parties، bénéfice pour les deux parties. بحالاش بحال لا فورمي et les poissons.
لا فورمي هي النمل